يا الله، السلام عليكم. مساء هذا اليوم بعد عودتنا من الواجب المقدس من سامراء، متوجهين انا والاخ ابو علي رئيس السماري، رئيس السماري العام، الى الشطره، الى الدوايه، لقضاء واجبات مع اخواننا. يلا ابو علي. انا وسلمان مدرع ليش محبوبين. والنعم منك ابو علي، الله يحفظك، الله يديمك. انا وسلمان مدرع ليش محبوبين، جي نحكي الصراحة وما نبي الوجهين. اي عز الله، ما حد يريد الصراحه، صحيح. انا وسلمان مدرع ليش محبوبين، جي نحكي الصراحة وما نبي الوجهين، جي نحكي الصراحة وما نبي الوجهين، واحنا وياكم الهيمد دم واسم متخاوين. على راسي شيخنا. واحنا وياكم الهيمد دم واسم متخاوين. على راسي والله. ها احنا لوياكم دمنا، ها احنا لوياكم دمنا، ها احنا لوياكم دمنا، ها احنا لوياكم دمنا. واحد يطلع بالتحليل احنا لوياكم دمنا، واحد يطلع بالتحليل احنا لوياكم دمنا، واحد يطلع بالتحليل احنا لوياكم دمنا، يطلع بالتحليل احنا لوياكم دمنا، واحد يطلع بالتحليل احنا لوياكم دمنا. الله يحفظك ابو علي. الاخ العزيز ابو عباس الهيمد الطيب الغالي، الله يديمك. ممنون ممنون، متفضل خادم ربك، جزاك الله الف خير. الله اكبر.